ها حنا كنديرو تتمة القب، هانتوما كتشوفوا كي جا من هنايا، ها كي جا من هنايا، هانتوما كتشوفوا كي كيجي. يعني فاش كيكون طايح الجلابه كطيح هكا. بالنسبة للبنات المبتدئات راه كيطيح هكا القب على الجلابه. غنكملوا هاد الضريبات اللي كنديروا، كنضربوا ضربه هنا وضربه هنا. خيط على هاد الجهة. القب ديالنا سالا. دابا غادي نبداو نبلو باش نديرو الضرس. ما غاديش نديرو الضرس دابا، تنلصقو في ال col ديال الجلابه. الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم. السلام عليكم كداير المتتبعين ديالي، لاباس عليكم بخير، كلشي مزيان. من بعد ما سالينا القب بالجميع بالرنده، دابا غنوريكم الطريقة باش كنبلوه. الا بغينا هانتوما القب كي كيجي، هانتوما كي درنا ليه. من بعد ما سالينا هذا القب بالجميع غنوريكم طريقه التنبال باش نديرو الضرس. ما كنشدوش ونديرو هكا ونديرو الضرس، كنشدو الفنايت. انا دابا ما غاديش نبل بالخيط، غنوريكم غير الفنايت. كنشدو هاد السورجي هذا اللي كيبان بيض، كنشدو كنزيروه مزيان مع القنص ديال الثوب وكنطويوه. يعني ما خصناش ناخدو مساحة كبيرة، وما خصناش يعني خصنا نغطيو غير هذاك السورجي هذاك، حيت بعض المرات كنشوف شي بنات كيديروا الرنده، حنا كي كنديروا ليه كنمشيو معاه كامل. فاش كنبغيو نبلو، هانتوما كتشوفوا الراس ديال القب هو هذا، الدار هو هذا. كنشدو كنردو الثوب لهنايا، ما كنشدوش ما كنديرولوش هكا ونديرو الضرس، لا كنشدو هاد، قلت لك كما قلت لكم كنشدو هاد السورجي هذا كنزيروه مزيان. دابا غير كنثبت بالفنايس باش نوريكم. هانتوما هذه الجهة اللي كتكون على برا ديال القب، هاد الجهة هادي. بالنسبة لهاد الجهة اللي كتكون في ال col راه ما كنديرولاش هكا، ما كنت حتى هي ما كنديرولاش هكا، لا ما كردوهاش نفس الجهة اللي رديناها. هاد الجهة هادي كردوها جهة العنق. هانتوما ما غاديش نشدو ونديرو للزوجي هكا ونبقاو نلاقيو مع العنق، لا حتى هي غنديرو لها نفس الحركة، غير هادي رديناها هكا وطويناها، وهادي غادي نردوها جهة القب لداخل. ما نوريكم في هذا القرن هذا، هاد الجهة هادي، الجهة هادي هي ديال من جهة القرن، ولكن هاد القرن هذا فاش كنوصلوا ليه ما غاديش نديروا له هكا، حيت هذا غادي يكون لاصق في الجلابه كما درنا لهذا، لا غنردوه لداخل، نردوه كما حتى هو كنلويه جوج لويات على ما يدير السورجي باش كتجي الجلابه كتجي montée مزيان، كتجي انيقه، ما كيجيش السورجي كيبان ولا كتجي خيوط هكا باينين. كندخلوهم باش ما يبقاوش باينين، باش كتجي حاجة زوينة. المهم انا غادي هاد القب ان شاء الله ندير لكم فيه الاجزاء من الاول حتى الاخر باش البنات المبتدئات يتعلموا مزيان كيفاش يلصقوا القب ما يحيروش فيه. باش اللي كدير جلابته اول مرة تعرف تقطع. المهم هكا كيجي، شفتوا نوريكم في هاد الجهة هادي، هاد الجهة غادي تلصق في العنق ديال الجلابه هاكي درنا ليه، وهاد الجهة غادي دير عليها الطرس ديال الجلابه. هانتوما كتشوفوا دابا غادي من بعد ما قدينا هكا كيجي القب، هكا كيجي هذا منبل لداخل من هاد الجهة وهذا منبل لهنا. دابا غادي نجيب الخيط خصو يكون بحال اللون ديال الجلابه، كنجيبو الخيط الابره. نوريكم طريقه التنبل. كنشدو ديما الخيط يكون في اللون ديال الثوب باش ما يجيناش باين. كاين بعد ما تصايبي الضرس كيكون هاد الطروفه هادو ديال السورجي كيكونوا تشدو هنايا، وتقدري تحيدي الخيط، تقدري تسلية. كنشدو شوية، كنشدو واحد جوج خيوطه باش ما كتجيناش هذيك الخدمة باينة. كما قلت لكم تقدروا بعد ما ديروا الضرس يكون تشد داك السورجي لداخل، تقدروا تحيدوا الخيط. ديما ديروا الخيط على واحد باش ما يجيكمش باين. انا شديت بالفيليلات ولا بالفنايت في الاول باش نوريكم كي كيدار ليه. كنشد غير واحد جوج خيوطه حيت هذا تبليط. هاد الفنسه، هو كي كيجي. دابا تقدروا ديروا عليه دابا دير عليه الضرس. المهم كندور عليه كامل هكا بهاد الطريقة هادي، يعني كتضربوا، غنزيد لكم هاد الضريبة هادي، كنضربوا شوية هنايا، هانتوما كتهزوا شوية من الخيط من هنا، شوية من الخيط من الثوب التحتاني وشوية من العطفه، وكنبلو وهكا كيجي القب. وريتكم الطريقة ديال باش غتنبلوا القب باش تلصقوه في ال col في العنق، وريتكم الطريقة باش ديروا الضرس، وريتكم الطريقة باش تنبلوا. كنتمنى الشرح يكون واضح، وشكرا. الى فيديو قادم، وكنتمنى هاد الفيديوهات ديال القب غادي ندير لكم اجزاء مني بدينا كنلاقيو حتى نلصقوه ان شاء الله باذن الله. بالنسبة للبنات المبتدئات اللي بغات تسول على شي حاجة مرحبا. الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ مرحبا بكم في قناتي تعليم الفصاله والخياطه والاعمال اليدوية. سمحوا لي الصوت شوية. من بعد ما بدينا في تركب القب غادي معكم بالتسلسل. هانتوما الخدمة كي دايرة، ها كما كيكون ال finition ديال القب. من بعد ما وريتكم في الفيديو الاول كي داير كنفينيو من هنا، هانتوما هاد البلاصة خدمناها وبقات هادية، نخدمها معكم ونوريكم الطريقة باش كنخدموا. وراه وريت لكم في الفيديو قبل كيفاش كنخدموا. مهم القب كيجي هو هذاك. هانتوما شوف هاد المثلث راه كيجي هو هذاك، يعني ما كيجيش معنكاش ولا طالع هكا ولا فاش. المهم فاش كيطيح القب راه كيطيح. هانتوما هو هذاك. هاد البلاصة لصقتها وهادي مازال. غادي نبداو معكم الخدمة غير ملاقيه ال zéro اللي دايرة، بغيت نوريها لكم. هانتوما كي جات، شتي الملاقيه كي دايرة ديال ال zéro، درتها بالمقلوب. كنخدم هاد الخدمة ديال تركب القب كنخدمها بالمقلوب، هي كتخدم مقلوبة، غير انا حجبتني هذيك الخدمة ديال ال zéro مقلوبة، هذاك الشيء باش كتعطي واحد منظر جميل. داكشي بغيت نخدمها مقلوبة. ما هي راه كتخدم، هو القب فاش كيتخدم هكا هكا كتبدا تخدمي الملاقيه، ولكن غير عجبتني انا هاد الخدمة هادي كنخدمها مقلوبة. كنشد الفنايت ديما، الفنايت الفليلات تبتو مزيان. ديما العبارات خصهم يجيو قد قد كما وريتكم في الفيديو الفايت. دايرة واحد العلامة هنايا باش شاده واحد المعلمة هادي باش كتعرفي الملاقيه الوسط ديال ال col ديال الجلابه مع الوسط ديال العنق مع هاد الملاقيه هادي باش كتطلع الخدمة زوينة. دابا غادي نبداو الملاقيه، غادي نحاول نقرب شوية. قلت لكم راه الخدمة كتخدم مقلوبة، غير انا دابا كنخدم على ال col مقلوب باش تجيني هاد الخدمة ديال الملاقيه زوينة. عجبتني مقلوبة. كنضربوا ضريبة هنايا، ضريبة هنايا، غنزيد نقربها لكم شوية باش تجي باينة. دابا راني من بعد ما فينيت ال col وفينيت القب كنخدم هاد الخدمة مقلوبة، عجبتني باش كتعطيني هاد الخدمة ديال ال zéro، وليني خدمة مقلوبة. ها هي هنايا كنت خدمت على وجهها، هي كي جات، ها هي خدمت على الوجه ومقلوبه ها كي جات. دابا كنخدم على الوجه من اللور ديال القب باش تجيني مقلوبة. هي هاد البلاصة اللي كنت معلماها غادي تجي مع هاد الضريبة نيشان. بالنسبة للبنات المبتدئات ما تزقلوا حتى شي خطوة من هذا الفيديو، تفرجوا فيه كامل. اللي بغات تعلم تفرج في الفيديو كامل، راه درت لكم 3 د الفيديوهات على هذا القب منين بديتو بالتنبال حتى فاش لصقتو، ومازال غندير معكم الدرس. المهم بديت معكم الجلابه من الاول ديالها حتى الاخر ديالها، من الطرز ديالها، من غير الفصاله اللي ما شاركتهاش معكم، الفصاله هي اللي ما شاركتهاش معكم، سمحوا لي. المهم انا غادي نمشي معاه هكا كامل حتى تنساليه، ما غاديش نطول عليكم. انا نوريكم الطرف هذا كي جا. ها الخدمة كي كتجي عاطيه ديكور زوين، وال finition راه ما كاينش. الجلابه فاش كتخدم كتمشي للبرانشه كتحدد، راه كتولي بحال لي هاد الخيوط هادو يتحيدوا، هاد الخيوط هادو يتحيدوا، كتولي الجلابه بحال مخدومة من الماكينة. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. احنا وصلنا للقب، المرحلة الاخرى ديالو. بالنسبة للبنات اللي كيقول لك شاركي معنا القب، انا شاركته معكم بجميع المراحل ديالو. بالنسبة للاخوات اللي قالت لك، واحد الاخت قالت لك غنبقى معاه تنتعلمو، معلوم تبقاي معاه تتعلميه، حيت الحاجة خصك ديريها وتعاودي وتعاودي. دابا انا كما قلت لكم راه كنخدم على القب مقلوب، تعجبتني هاد الخدمة بال zéro، بغيت نخدمها على القب مقلوب باش تعطيني هذاك ما هو راه كتخدم وكنتمنى ان شاء الله الشرح يكون واضح ونفيدكم ان شاء الله. بالنسبة اللي تبعتوا الفيديوهات اللي كنحط لكم، غتلقاو اني خليت لكم كيفاش كنلصقوا اليد، كيفاش كنلصقوا الكتاف، كيفاش المشاكل اللي كتلقاو، الزيادات اللي كتلقاو، في القب. يعني هادوك اللي كنشوف شي بنيات، شي المهم شي اخوات كيخدموا شي خدمة الراندا تكون غزاله تبارك الله، ولكن كتجي عند سميتو كتجي عند ال finition ما كتعرفش ليه. المهم كتكون الخدمة زوينة ولكن ال finition هو اللي ما كاينش. انا كنوريكم ال finition كديروا، انا ما كنكثرش هذاك الكوزات بزاف والخدمة بزاف، ما كنشاركش معكم الخدمة ديال الكوزه وهداك الشيء. انا كنشارك معكم كيفاش ديروا تلاقيو جلابه وكيفاش المشاكل اللي كطيحوا فيهم، هادو هما اللي كنركز عليهم بزاف. كنوصلوا لهاد القنيته هادي، هانتوما كما كتشوفوا هاد الكران ديال القب راني طويتو، ولكن ما كانش فيه شي زيادة بزاف، غير واحد يعني. هذاك القرن اللي كيكون خارج، طويتو. تفرجوا فيديو حتى الاخر، ديما تفرجوا فيديو حتى الاخر باش تفهموا شنو كيدار. دابا غادي نبداو غنديروا الضرس، وان شاء الله نبقى معكم تنشاركها معكم ملبوسه ان شاء الله باذن الله. هذيك الساعة تشوفوا كي صدقات. انا خدمت حتى لفان ديالها. فاش غيكون عليها الضرس غيدير عليها الضرس. هانتوما غتبقى واحد شعكيكه هنايا، غنديروا لها هكا ونجمعوها بالخيط. ها هي نضربها هكا ونجمعها بالخيط، ها هي غتجي هي هذيك. ما نقاد معكم دابا غير بالفنسه على ما ندير لها الخيط. دابا غادي نشوفوا هاد القطب كيصدق. هي الخدمة اللي شاركت معكم بالمقلوب كي جات، ها هي اللفة اللي شاركت معكم ديال القب. دابا غنشوفوه كي جا. دابا قولوا لي شنو خاصو مع هذا الضرس، ياك؟ كنتمنى الشرح ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تشاركوا في القناة وتخليو لي commentaire زوين، واللي عندها شي اسئلة تسول مرحبا. ها نتوما كتشوفوا ما كاينش شي حاجة معاك ولا. الى اللقاء الى فيديو قادم، وشكرا المتتبعين. نهاركم مبروك والله يعاونكم.